عدنان. اجوانات يا اسعد، اجوانات. السيارة جاهز ولا لسه؟ جاهز. هاي دحين بنشوف سوق اجوانات في جازان. والله شايفك يا عدنان جاي جده يقضي. ناخذ الان اجوانات وناخذ طيور وناخذ اشياء حلوه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الان انا في محل دنيا الربيع، ما شاء الله تبارك الله، اسماك وطيور واشياء حلوه. هذا دنيا الربيع، محل الزينه ما شاء الله. هذا اصلي ينقي اجوانات. كلها احواض سلاحف ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. هذا محل دنيا الربيع للطيور واسماك الزينه السلاحف. ادلعكم للعيد واعطيكم اشياء حلوه، اجيب لكم اشياء حلوه، الاجوانات هذه والسلاحف والكوبرات والسمان ورا ما شاء الله. وهذه هنا السلاحف المائيه 50 حبه ما شاء الله. السلام عليكم. طبعا هذه الاجوانات يا متابعين الاسلاميين ما شاء الله 12 حبه بالصناديق هذه. الحمد لله. هذه الاجوانات وصلت ما شاء الله تبارك الله، وهذه الباقي هنا.